مالك يا ابني؟ امرني. تعبان والله يا مولانا. تعبان؟ سلامتك يا عبد الله، ايه اللي تعبك؟ انت عرفت اسمي ازاي؟ مدد. امال يا ابني انت جاي لمين؟ هو انت فاكر جاي لواحد شغال في جاردن سيتي؟ سامحوه، ما يعرفش حاجه. الله يبارك لك يا مولانا، الله يبارك لك. انا سمعت عنك كتير. قول يا ابني ايه اللي تعبك؟ تعبان والله يا مولانا. رحت لناس كتير واشتكيت لناس كتير ومش لاقي حل. انا جيتك وايدي بصمت لك بالعشرة يا مولانا عشان تشوف لي حل. سلامتك. انت تجيلي النهارده بعد الساعة 12 وتجيب الطلبات اللي هقول لك عليها. انت تأمرني يا مولانا، كل اللي تؤمر بيه انا تحت امرك. الحاجات دي مش ليا يا ابني، سامحوه، ما يعرفش حاجة، سامحوه. الطلبات دي للأسياد يا ابني، احنا مفيش حاجة في ايدينا، كله بأمر الله. العفو العفو يا أسياد، العفو. قول طلباتك يا مولانا. اكتب عندك الحاجات اللي هتجيبها. أول حاجة حلتيت وملتيت وقرن خرتيت وديك عازب ونملة عزبة ومعاهم جدي صغير بعيد عن طلبات الأسياد. حي. يا نهار أبيض يا مولانا، هو أنت طلعت منهم؟ سامحوه، ما يعرفش حاجة، سامحوه. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة الطب البديل عبد الله العطار. النهارده جينا لكم فيديو خفيف كده، الفرق بين المعالج بالقرآن والدجال. ولأول مرة تزورنا في القناة أهم حاجة ما تنساش الاشتراك في القناة واللايك والشير لمعرفة الغير. تعالوا نشوف الفيديو مع بعض. فيديو النهارده مهم جدا. فيديو النهارده هنعرف الفرق بين المعالج بالقرآن والدجال. النهارده في فيديو النهارده ان شاء الله هنعرف ازاي نفرق بين الاثنين، وازاي نعرف اما نقعد قدام واحد من غير ما حد يقول لنا ده دجال او معالج بالقرآن، ازاي مجرد ان احنا نقعد قدامه نعرف نحدد بالظبط ده اتجاهه ايه. اول حاجه نعرف يعني ايه هو دجال. الدجال زي ما احنا شفنا في الفيديو، ما حد بتلاقيه مولع بخور، ما مش عارف، بيقول لك على حاجات غير مفهومه، زي ما انتم شفتوا معانا بيتكلم بيقول له عايز حالتيت وعرق حلاوه ومش عارف ايه. لازم الاول نتفق على قاعده شرعيه. اي حد يقول لك حاجات غير مفهومه، كلام غير مفهوم، طلبات غير مفهومه، في حاجه بتمتاز بريحه غير طيبه، لازم نعرف في قاعده شرعيه بتقول ان الروائح الطيبه بتجلب الملائكه وبتطرد الشياطين. فحتى لو حد طلب مننا اي شيء زي ده لازم نتاكد ان الشيء ده ريحته طيبه. دي حاجه تانية. واحد يجي يقول لك هنجيب خروف، هنذبح خروف، هنذبح ديك، هنذبح مش عارف ايه، اي شيء ما ذبح لغير الله فهو شرك. اي شيء يذبح لغير الله ايا كان بقى، قال لك للاسياد، قال لك ليا، اي شيء تعتبر ذبيحه فهو شرك بالله والعياذ بالله. انا بتطلب في الحاجات دي لان دي مقصود بيها حاجه اسمها مصالحات، والمصالحات اللي بتحصل بيننا وبين الجن ده موضوع مرفوض تماما، لان هو اصلا معتدي، والقران قال ان الله لا يحب المعتدين، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. فاحنا لازم نتاكد من الشخص اللي قدامنا كويس عشان نبقى عارفين ان احنا حاطين رجلنا على خطوات ثابته. فاحنا لما حد يطلب مننا حاجات زي دي لازم يبقى عارفين ان في حاجه غلط على طول، لازم نتجه لطريق تاني على طول. الحاجه التانيه اللي معانا اللي هو المعالج بالقران. المعالج بالقران معانا طبعا ما بيطلبش منك اي طلبات زي دي، او اذا طلب منك بيطلب منك الحاجات، مثلا طلب منك سنه مكه، ده عن النبي صلى الله عليه وسلم، السنه والسنود ده سنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. يطلب منك مسك، طبعا كلها روائح طيبه وحاجات مذكوره في الاثر النبوي صلى الله عليه وسلم. فاحنا لازم نتبع سنه النبي صلى الله عليه وسلم، ولازم يبقى متاكدين 100% ان شاء الله ان فيها الشفاء وليس العلاج. فالمعالج بالقران بيطلب منك يا اما بتحصن نفسك بعد العلاج بمسك، مثلا بفتحات الجسم اللي هي المعتاده او المعروفه بمسك، وبيخليك مثلا تشرب السنه مكه 7 ورقات من السنه مكه، ده طبعا ده شيء محبوب. فحبه البركه شفاء من كل داء الا الموت، ممكن نستخدمها في اي شيء، حتى العلاج بالقران، حتى علاج المس والسحر واللبس نستخدمها في علاج بالقران، وعلاج في الرقيه بنستخدمها في علاج المس والسحر واللمس وطرد الشياطين من الجسد ومن البيوت. كنا اتكلمنا قبل كده عن حبة البركة وسحرها العجيب في طرد الشياطين من المنزل، وقلنا ان احنا بنستخدمها بالطريقة بنستخدمها بيها ازاي. لما يطلب مننا حاجة زي كده احنا ما نستغربش، لان طبعا لازم نقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم ان الحبة السوداء شفاء من كل داء الا الموت. بنستخدمها كبخور، ما نحطهاش
ما نعملهاش بخور نحط عليها بخور، لا احنا بنستخدمها كبخور، نحطها على نار او حاجه والريحه اللي بتطلع منها دي بتطرد الشياطين. فاحنا دي من الحاجات اللي هي ما نستغربهاش. برضه ما يطلب مننا السنه مكه، السنه مكه النبي صلى الله عليه وسلم قال لك السنه والسنوت شفاء امتي، او شفاء امتي في السنه والسنوت. فلما يطلب منك السنه مكه، السنه مكه من الحاجات الممتازه جدا في علاج السحر. فاحنا شفاكم الله وعافاكم طبعا لازم نقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم علشان ما ندخلش في طريق مسدود وما نوصلش في طريق اللي هو النبي صلى الله عليه وسلم قال عليه من اتى عرافا فقد كفر بما انزل على محمد. ما نوصلش ان احنا نعالج مشكله وبنعرض نفسنا لمشكله اكبر، للاسف ممكن ما تنتهيش ولكن احنا وقعنا في شرك، وقعنا الشخص اللي هو المصاب او المريض بتاعنا في مشكله ثانيه. وكمان بالنسبه للشخص اللي هو الدجال، طبعا ممكن يطلب منك حاجات غريبه. برضو من الحاجات الغريبه اللي ممكن يطلبها اللي هو اسم الام، يعني بيسالك اسم الام ايه، او يطلب منك صوره او حاجه من ريحه المريض او ريحه اللي هو الشخص اللي عايز يتعالج، او طبعا الحاجات اللي احنا ذكرناها قبل كده او قلناها لكم في الفيديو. فكل دي طبعا نعرف ان في حاجه مش طبيعيه او حاجه طبعا غير شرعيه، لازم ان احنا نبعد عنه على طول ونشوف الطريق الصح ونتجه اليه. وكمان عايزين نضيف حاجه مهمه جدا، ان المعالج بالقران دايما بيبقى زي ما احنا بنقول سماهم على وجوههم، يعني لازم اتوسم فيه خير، لازم الشخص اتاكد انه ما بيقولش كلمات غير مفهومه، بيقرا السنه، بيقرا الرقيه الشرعيه، يعني بيقول الاحاديث، بيستدل باحاديث او بيقرا الرقيه الشرعيه. طبعا احنا قلنا الرقيه الشرعيه غير مقيده بنص شرعي، يعني المهم ان هو بيقرا قران ورقى اللي احنا عارفينها انا وانت وكلنا عارفينها، المفروض نرقي بيها نفسنا واولادنا. النهارده حبيت اشارك معاكم الفيديو ده علشان نعرف الفرق بين الدجال والمعالج بالقرآن. يا رب يكون افدتكم، ولأول مرة زرنا في القناة ما تنساش الاشتراك في القناة واللايك والشير لمعرفة الغير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دمتم في امان الله.